السلام عليكم مشاهدين الأعزاء. انتشر في الآونة الأخيرة أمر غريب، وهو اختفاء القطط يوم عيد الأضحى المبارك. فالعديد لاحظ الاختفاء، ولن يبقى عند الكثيرين الإجابة: فهل القطط يوم الأضحى تختفي وتذهب للحج أم تذهب إلى أين؟ تابعوا معنا مشاهدين الكرام هذا الفيديو لتتعرفوا على قصة اختفاء القطط في عيد الأضحى. ولكن قبل أن نبدأ مشاهدينا، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الرمادي ليصلكم كل ما هو جديد. يجوز لنا في الإسلام تربية القطط في المنازل، ولكن يجب أن يكون لها مربيها ومن يهتمون بالعناية بها من حيث الطعام والشراب بما يكفيها. فإن لم يستطع إطعامها أو لم يرغب بذلك، فعليه أن يتركها لتسد حاجتها من الطعام والشراب من أرض الله تعالى، من خلال الأكل من خشاش الأرض والشرب بما يهيئه الله لها، ولا يجوز له أن يمنعها من ذلك ما دام لم يهيئ لها المأكل والمشرب. فإذا شربت القطة من إناء أو أكلت من طعام فإنه لا ينجس، وصاحبه بالخيار، فإن طاب له أو احتاج لذلك فله أن يأكل أو يشرب لأنه طاهر، إلا أن يتبين ضرره، وإن لم تطب نفسه بأكله أو الشرب منه تركه. عن كبشة بنت كعب بن مالك رضي الله عنها وعن أبيها، وكانت تحت ابن أبي قتادة، أن أبا قتادة رضي الله عنه دخل فسكبت له وضوءا، فجاءت هرة فشربت منه فأصغى لها الإناء حتى شربت. قالت كبشة: فرآني أنظر إليه فقال: أتعجبين يا ابنة أخي؟ فقلت: نعم. فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم والطوافات. ولكن أين تذهب القطط يوم عيد الأضحى، ولماذا تختفي؟ في معتقد الكثيرين أن القطط تذهب إلى الحج بطريقة لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى، لهذا فإن الجميع يفندون هذا الاختفاء للقطط من يوم عيد الأضحى المبارك بأنها ذهبت إلى الحج بطريقة لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. وهذا ما جعل وسائل التواصل الاجتماعي تعجب من مثل هذه الصور التي توجد فيها قطط قد نوت الحج إلى بيت الله الحرام وإلى الكعبة المشرفة. وقال البعض إن القطط تذهب للحج، ومنهم من قال إنه يعتبر عرس تجتمع فيه كل القطط، بعيدا عن التجمعات الإنسانية التي تكون منهمكة في ذبح الأضاحي وتحضير ما طاب ولذ من اللحوم والكبد، وأن القطط بدورها تجتمع لكي تضحي في هذا اليوم. ولكن أصبح اختفاء القطط يوم عيد الأضحى المبارك يثير آراء البعض، وأدى انتشار هذا السؤال في السنوات القليلة الماضية إلى تفاعل مجموعة كبيرة من نشطاء مواقع التواصل الاجتماعي معها، حيث تم إطلاق تحدي عبر فيسبوك وتويتر وإنستغرام لإيجاد قطط والتقاط صور لها في يوم عيد الأضحى، والتأكد لماذا لا تظهر القطط يوم عيد الأضحى. حاول كثيرون من رواد هذه المواقع الاجتماعية محاولة تفسير هذه الظاهرة التي تبدو غريبة ويصعب تفسيرها استنادا على قواعد العقل والمنطق. وتعددت الإجابات والاقتراحات من طرف العديد من مستعملي هذه المواقع، لكن الإجابة التي أجمع عليها كثيرون وتبدو أكثر واقعية ومنطقية هي أن ظاهرة اختفاء القطط في أيام العيد هي خرافة انتشرت شيئا فشيئا، وساهم في انتشارها كون أننا في صباح يوم العيد بالذات نركز على إيجاد القطط في الشارع، وحينما لا نجدها في ذلك الوقت ذاته تترسخ لدينا تلك الخرافة. وأضاف رأي آخر أن اختفاء القطط غريزة منحها الله تعالى للقطط لحكمة ما، والشواهد على ذلك كثيرة، كهروب واختفاء الحيوانات حين اقتراب الكوارث كالزلازل وغير ذلك، أو ربما القطط تخاف من أصوات أكباش الأضحى يوم العيد. والله إني أربي القطط وهي متعلقة بي كثيرا، هذا قول أحدهم. ويقول أيضا:
وأول ما أدخل البيت تأتيني راكضة، لكن سبحان المولى يوم العيد لا أجد إلا قطا واحدا أعطيته قطعة لحم لكنه رفض أكلها كأنه صائم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تنسى عزيزي المشاهد الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في عرض المزيد من الفيديوهات إن شاء الله تعالى.